أحمدك وأشكرك وأشكي الذي قلت لك أحمدك وأشكرك وأشكي الذي قلت لك خشي ترافل تي في. من أهم الأماكن السياحية اللي ما بيفوتهاش أي سائح على ماليزيا وخاصة من الصينيين والعرب هي جينتينغ هايلاند، والمتميزة بأجواءها الرائعة الباردة بالليل وشوية برد بالنهار. يا سلام، فيها الكثير من أماكن التسوق والترفيه والفنادق والمطاعم والكافيهات كمان، بس لحد دلوقتي ما فيهاش أي مطعم عربي، عشان كده تعال ورايا نشوف حناكل ايه. ليتس جو. من هنا هتبدأ رحلتنا معكم في سكاي افينيو مول، في أعلى مكان في جينتينغ هايلاند. التسوق، الأكل، الترفيه، كله هنا. يلا بينا وليتس جو. وزي ما قلت لكم مفيش أي مطعم عربية هنا، بس ما تقلقوش، في خيارات كتيرة من الفاست فود وغيره: ماكدونالدز، كي اف سي، ماري براون، سابوي، تكساس تشيكن، and Wendy's. وده كله موجود هنا على سكاي افينيو الجديد الدور الرابع عند الدليفري and للي بيحبوا البيتزا وعشاء البيتزا، بيتزا هات، وكمان البيتزا الاحلى من موتورينو. وفي الدور الاول من سكاي افينيو مول برجر اند اوستر، المطعم الشهير من بريطانيا والى ماليزيا. المطعم ده بيقدم وجبات برجر وشروخ، بس البرجر مش اي برجر، لا ده شغل نظيف وملقوش علاقة بالفاست فود، ده شغل جدعان. اخترنا لكم من اللي ممكن يناسب السائح العربي سبايسي جاردن. ليتس جو. سبايسي جاردن احد المطاعم الهندية الشهيرة بماليزيا، واللي اكلهم بتناسب مع السائح العربي، وكمان بيقدم بعض المأكولات العربية هنا. خلونا نشوف: تندوري تشيكن، تينجا كباب، فيش تيكا، تندوري، لحم، وبرياني كمان، وكباب، توميتو سوب، وده اللي بحبه، تشيكن كاري ومطن مسألة، والبرياني بالطبع، واما الكباب يا عيني يا عيني، كل حاجة موجودة، حتى اللبن، يا عيني على اللبن وعلى بعض الحلويات. يلا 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 يلا، بسم الله، خلاص اليوم حناكل هنا اهو. شكرا. طبعا المولات والفنادق والملاهي متشابكين هنا مع بعض زي كده، بس تقدر تشطب عليهم بكم خطوه على رجليك. وسبايسي جاردن موجود هنا هو على اليسار من فندق جينتينغ جراند هوتيل. الدنيا بدات تسعى، برد يابا، طيب عايزين شكلنا حلو بس هي. We'll be right back.
خلونا بقى نظبط الدماغ بكاسة قهوة تظبط النفوخ. طبعا هنا في عدد من كافيهات ستاربكس، كافي بين وغيرهم الكتير، بس اليوم هعرفكم على حاجة ما حصلتش. كافي ريتشارد ومن باريس على جينتينج هايلاند. اقعد وريح واستريح برا ولا جوه. أحمدك وأشكرك أحمدك وأشكرك وش الذي قلت لك أحمدك وأشكرك وش الذي قلت لك أحمدك وأشكرك وش الذي قلت لك أحمدك وأشكرك.